سلام كما يتخونو كبرات تخاتاتلتي ساتلايت تلفزيون أسنا نلومي 18 قنبات كلتاشن عسران شديشتن سونيك أتريز تدالو زيناتات حيزلكم قريبا لقو بقدام نتبتاتهم أب كلتاشن عسرت شمونتن دحرس تخيدو لفتن قتلات ناب نبور كونتات انتعون انكمان انكي تملس زسانحا منيستر ساعات معادن زنبار جنرال سبحات إفريم دحري شمونت عامات نفلما قزي أب تلفزيون مغرابهم صاد كانن جيتاچون كاب مقلا هاديموم اب 4 كيلو عقبه حاتيتوم اب لعل تግራይ بأيرن اغار سراويتن متقعت نخكاد نسرعت بلصقنا وغ حصبح يلمن ومهلاوم اب زحبرل زلو وانو سراويت بلصقنان اب مريت عفار بسراوي سلام زصوع عطقاتن ناب الدوب تግራይ كصقوع يرايم هلاوم منጭታት محبارهم ودبتعنا عالم اب ديمقراطياوت ريبابليك كونغو يبلا كمزا اتو بمحبار ابتا هاجر عالم لخاو اتوكرو زطلب حصص اوان مواجو زبلن كالوتن زيناتات حيزلكم قريبا لخو كساب موداتام سايصنحكم زرزراتهم كتكاتاتلو بخبري يعدمكم اب كلتشحن عسرت شمونتن دحريز تخيدو لفتنه قتلات ناب نبر كنتاتن طعن انقمن انكي تملس زصنحه منيستر صاعات معادن زنبر جنرال سبحات إفريم دحري شمونت عامات نفلما غزيه اب تلفزيون قريبهم جنرال سبحات إفريم ابتي بسنبت عسرت شوعته قنبت استفنوا مبل 74 كفال سنداو فيلم فنقليو مبره كهب ترايم ابتي نوح زخده كفالات اتسند بزعباتي كم أكال سرحيت فنقل زوسد أبشحن 990 كساب 91 زتخايده وفردن كاليا زملك دما أزنتيوم أبت وان سبحات حلافي وتادرو ستافزباو جنبار منبار زفلت كوينم أب مأتو نايت فيلم نا أقداس نت نايتي وفر ملكيتو كاب ناي قدم حجي مسمولو تعنو أبزنو برلو ستوسده زهابو تنتنا استراتيجيو أقداس نت وفردن كاليا كغلص يرأم ابز حلفو كفالات اتسنداو فيلمنون مسكالوت ابت وان ازست سراوي زنبرون بزعبات سرحيد قدم محرمتو زهبو مغلصيتات كرأ صنحيهم نهلو كنتات عنو يخون حفشاو قمن ازفلت وقعو حبريتا كوانت زيرلم نقدم دحرن محرمتو زنبر مسل بمنصصارغن هلو كنتاتو كرأ يكال ابتناي مبل 74 كفال فيديو زغرب مغلصيو معاس كم زتقدح كوانت زي تفلتم نتي قدمي 36 عام زتغبر سرحيت بزرزرات كزرزرون كغلصون يرأ يمانيتي يدغن كتنقاسقس ايترايتن اب ازرارو ون مستناي قدم حج بمنصصار قرب زغدله يمسل تمنيستر صاعات معادن زنبر جنرال اب تحساس كلتاشن عسرت شمونتن مننتو بزي تغلص سب اب منبر بيتو كبير متقعت كم زوردو بزتفلالي منጭታት تسمع منبارو يذكر جنرال سبحات امنا كم زتحاسين نحكمنا نابوصا هاجر كم زتسدن كوا باغا انت تسمعن سرعات قدف جن وقعو مغلصي اي هابن امباسادر إيرترا اب جابان اتو ستيفانوس افورق جن نسبحات قلطف حويت من يلوم نزناي فرحات سرح دما اخوننا قبل اب تويتر صحيف نيروم تين جنرال سبحا زورد حدقا بحاده اب منبر غوزو ادبيو زصنح حسب كم زتخيدن تمتقعد زفصم سب دما اب تحت قيد كم زاتون تسمع نيروم بسنكت محرمت تيت سبحات اب هوسبيتال كنكن تغيرلم دحيرو نزل على حكمنا كاب إيرترا كم زوصاون بستفلالي منጭታት تسمع نيروم تكونتات بوقع بمنغستي مغلص سلازي تنغرل دما بوزح زاريبو كم سعبين دما بوزح سبات نناتم غمتاتن مدمدمتاتن كوبو عدل فطيريوم ابت اوان بزعبا كونتاتو زتغلص حبريتا كاب ناي نوح اوان غزي قال سمسارحت زنبره امباسادر ستيفانوس كاب جابان ترايوم دحرني استاتي شمنت اوار حكمنا اون تمباسادر جنرال سبحات افريم ابو صاد دحر استغبرلو عوت حكمنا حاويو مس سدرابيتو نابس مرام ملاسو دس يبلن كبل ابن حاسك لتشن 19 اب تويتر صحيف نيروم
تمباسادر بأكل أب حكمنا كم زبص حكوان انتنقرن أبي عاد كم تتحكم جناي تقسن انتخنا حكم النقو أب حبرات إمارات عرب من بارو تسمعن جنرال سبحات أبزنا حجي من الصوتون أب تي في الرون بزعباتي كم لعلوي وتهدرو أزاز الزمر حزن برا أب درو ناس نتي ارتراز تخايد فولي وفرن تزي كوينو كال بزعبا ولقاو كنتاتو زتزاربو يلن حج زلو كنتات اب نطف سرحالو دي يلن ون بوقع زفلت يلن بزعبات زمر حزن برا منيستر صعات المعدن ون بوقع زفلت نجر يلن سبحات افريم اب شحنت شعات 170 كلتن ناب حزباو جنبار زتسلفه حاده كابل علوت مرحت حزباو جنبار حارنت ايرترا كوينو أبال بوليتيكاو بيت صحفت زنبرة أب مجمرت عامتات ناسنت إيرترا كما محدار كتما سمران منيستر تعلنان كوينون سريحهم بعال 4 كوخب جنرال سبحات كاب شحن تشعت من 9 حامشتن كساب كلتشن 14 منيستر مكلخال كوينون سريحهم دحرزي كساب اوان مهارم تدما منيستر ساعات معدنون كوينو أقلقلهم صادقان ጌታቸውን ካብ መቀለ ሃዲሞም ኣብ 4 ኪሎ ዕቕባ ሓቲቶም ኣብ ልዕሊ ትግራይ በኣየርን ኣጋር ሰራዊትን መጥቃዕትን ንኽከየድ ንስርዓት ብልጽግና ወጋሕ ጸብሒ ይልምንዎም ህላዎም ኣብ ዝሕበረሉ ዘሎ እዋን ሰራዊት ብልጽግናን ኣብ መሬት ዓፋር ብሰራዊት ሰላም ዝጽውዑ ዕጡቓትን ናብ ደቡብ ትግራይ ክጽጉዑ ይረኣዩ ምህላዎም ተሓቢሮም ኣብ ዝሓለፈ ወርሒ ብብዙሓት ኣንፈታት ናብ ትግራይ ሰራዊትና ጽዋርን ከጸግዕ ዝተረኣየ ስርዓት ብልጽግና ኣብ ዝቀረበ እዋን ግና እቲ ናብ ዶባት ትግራይ ጸጊዕዎ ዝጸንሐ ሰራዊት ናብ ክልላት ኦሮሞን ኣምሓራን ናብ ዶባት ሱዳንን ብኣንፈት ክልል ዓፋር ድማ ናብ ኤርትራ አንቀሳቒስዎ ድሕሪ ምጽንሒኦም ሕጂ እውን እንደገና ምስቶም ብሽምሓራ መሬት ኣብ ክልል ዓፋር ዝርከቡ ዕጡቓት ትግራይ ብኣንፈት ኣብ ዓላ ቆቦን ዋግ ኽምራን ናብ ዶባት ትግራይ ከጸግዕ ጀሚሩ ዘሎም ኣብ አዲስ አበባ ብሽም ተቃወምቲ ትግራይ ብጌታቸው ረዳን ጻድቃንን ዝተመርሐ ኣብ ዝተኻየደ ኣኼባ ኣብ ዝሓጸረ እዋን ናብ መቐለ ኣትዮም ስልጣን ዝርከብሉ ህርፋን ከደቁስም ከም ዘይከኣለ ክዛረቡ ተሰሚዖም እዮም እዞም ነቲ ኣብ 2021 ብሕጋዊ መንገዲ ብህዝቢ ዝተመርጸ ህወሓት ናብ ስልጣን ምምላሱ ኣብ ስፍራቲ ኣብ ልዕሊ ህዝብን ሃብትን ትግራይ ንዓለም ዘስደመመ ዘስካሕከ ሕልቂትን ዕንወትን ዘብጽሕ ብልጽግና ኮይኖም ብዙሓት ተቃውሞታት ዘስምዑ ዘለዉ ኣካላት ሕጂ እውን ዕላምኦም ኣብ ልዕሊ ትግራይ እቲ ኣብ 2021-23 ዝተፈጸመ ጆኖሳይዳዊ ጽንተት ክድገም ምዃኑ ካብ ልሳኖም ብሩህ ይገብርዎ ኣለዉ ኣብ ከተማ ሽረ እንዳስላሴ ኣብ ዝርከብ መፈተሺ ነቁጣ 130 ጥያይቲ ክላሽን ሽጉጥን ቦምባን ሒዙ ከሃድም ዝፈተነ ውልቀ ሰብ ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ከም ዝኣተወ ፖሊስ ኣፍሊጦም ብኻልእ ዜና ኣብታ ከተማ ዝተፈላለዩ ዕፀፋር ዝተጠቒሞም ዝተባህሉ ውልቀ ሰባት ኣብ ቀይዲ ምእታዎም እቲ ሓበሬታ ወሲኹ ኣፍሊጦም ኮሚሽን ፖሊስ ትግራይ ከም ዝሓበሮ 130 ጥያይቲ ክላሽን ሓደ ሽጉጥን ሓደ ቦምብን ሒዙ ናብ ከተማ ሽረ እንዳስላሴ ከኣቱ ኣብ መፈተሺ ኬላ ምስ ተተሓዘ ሃዲሙ ከምል ዝፈጠነ ውልቀ ሰብ ኣብ ቁፅፅር ከም ዝወዓለ ፖሊስ ከተማ ዝሓበረ ኮይኖም ብተመሳሳሊ ዜና ኣብታ ከተማ ሓሺሽ ሓዊሱ ዝተፈላለዩ መዕወኒታት ክጥቆሙን ከጥቁሙን ዝተረኽቡ ውልቀ ሰባት ኣብ ቁፅፅር ምውዓሎም ተገሊጾም ብተመሳሳሊ ኣብቲ ከተማ ኣብ ሓደ ገዛ ተዓጽዮም ሓሺሽ ሓዊሱ ዝተፈላለዩ መዕወኒታት ክጥቆሙ ዝጸንሑ ብሃንደበታዊ ተፍቲሽ ዝተረኸቡ ኣካላት ኣብ ቁፅፅር ኣውዒሉ ተወሳኺ ምጽራይ የካይድ ከም ዘሎ እቲ ቤት ጽሕፈት ፖሊስ ወሲኹ ገሊጹ ይብል ካብ ኮሚሽን ፖሊስ ትግራይ ዝተረኽበ ሓበሬታ ውድብ ጥዕና ዓለም ኣብ ዲሞክራሲያዊት ሪፐብሊክ ኮንጎ ኢቦላ ከም ዝኣተወ ብምሕባር ኣብታ ሃገር ዓለም ለኻዊ ኣተኩሮ ዝጠልብ ህፁፅ እዋን ኣዊጁም እቲ ውድብ ኣብታ ኣብ ምብራቕ ዲሞክራሲያዊት ሪፐብሊክ ኮንጎ ትርከብ ዞባ ኢቱሪ 246 መልከፍትን 80 ሞትን ከም ዝተመዝገበ ብምሕባር እዚ ኣብታ ሃገር ለበዳ ኢቦላ ኣትልካ ንምእዋጅ እኹል ከም ዘይኮነ ገሊጹም እንተኾነ እዚ ተረኺቡ ዘሎ ቁጽሪ መልከፍቲ ካልኦት ኣዝዮም ብዙሓት ተለኺፎም ክህልው ከም ዝኽእሉ ዘርኢ ብምዃኑን ኣብታ ሃገርን ኣብ ከባቢኣ ዝርከባ ሃገራትን ንኽስፋሕፍሕ ተኽእሎ ከም ዘሎ ኣጠንቂቖም ኢቦላ ተራኢላ ዘሎ ኣብ ምብራቕ ዲሞክራሲያዊት ሪፐብሊክ ኮንጎ ትርከብ ዞባ ኢቱሪ ብምዕራብ ምስ ዩጋንዳን ብገለ ጸቢብ ሸነኽ ከዓ ምስ ደቡባዊ ሸነኽ ደቡብ ሱዳንን ትዳወብ እያ
إذا حج ترأيو زلو إيبولا تي بوندي بوغيو زبال عالية إيبولا مخانون ودبت عنا عالم أفليتم إيبولا كساب حج مدهانيت يخون مكالا خالق كتاب الزيبو اللحمام كوينو بكتاو أكالاو متنخاف بزحالف كمرها زاء مسالة فساسي بقص المسال زتبسع قربات زم حلالف كوينم برتوع مدميتن وشتاو أكالات بمتكعن ناب موت زكالع قتالي حماميم أب مجمرتا برتوع رسني كأنزاج واداتات رششتا حمام رأسن محرحار قرورن زاء مسول ملكتات بمر أي جميرو تملاس وصاعتن مدميتن دما يقتل ودبت عنا عالم بز حمام زتلخ فسب ناي مومات عدلو 500 مخانون قليص اللهم